شفنا فيه احنا شابتر 3 قبل دي 7 شفنا فيه دقيقة بركة جو بارتاج l'écran. شفنا manipulation de fichiers, manipulation du contenu des fichiers. قاعدة لنا البارتي هذه دو droit d'accès. قلت راه باش نشوفوها وحدها. باهي لي droit d'accès اللي نعرفوهم اللي مستانسين بهم في ويندوز en fait الريد والرايت والاكزيكيوت. كان تتذكروا نرجع نشوفوا التابلو ls-l ls-l nom de fichier ولا nom de répertoire باش يعطيني les détails donc على الفيشي ولا على الريبرتوار y compris les droits d'accès الاولانيين حكيت عليهم وقت قلت راه droit d'accès وتعديت قلت راه باش نرجعوا لهم بالديتاي. دونك اول حاجه باش تلقاو هنا ان كاركتير باش يكون تيري 6 اذا كانوا فيشي اللتر دي بوتي دي اذا كانوا ريبرتوار. فما دوتر lettres مثلا نجمو تلقاو petit l pour dire que c'est un lien. ما فماش كان تيري 6 والبوتي دي مي اللي تلقاهم جينيرالمون اكثر هو تيري 6 تفهم اللي هو فيشي كان لقيتو هنا بوتي دي تفهم اللي هو دايركتوري. اللي بعد تو هذوما دونك عندنا 1 2 3 1 2 3 1 2 3 كل في الكل 9 كاركتير. لي 9 كاركتير هذوكم هما لي droits d'accès. كيفاش مفرقين les droits d'accès على 3 groupes. Les autorisations sont attribuées séparément à le groupe الأولاني 3 الأولاني احنا قلنا 9. Les 3 premiers caractères concernent le user. شكون le user هو le propriétaire du fichier, celui qui a créé le fichier. Le groupe الثاني نتاع les 3 caractères avec concerne la communauté أخرى اللي هي le groupe. قلنا احنا كل utilisateur appartient à un groupe primaire. Donc c'est le groupe primaire de l'utilisateur. عندنا هنا آخر 3 caractères concernent others. Donc on a des droits d'accès pour le propriétaire, l'user, U, la lettre U. On a 3 ثانيين pour le groupe primaire, les utilisateurs qui appartiennent au groupe primaire du propriétaire, نعقلوهم بالlettre G. وعندنا 3 les 3 caractères الأخرانيين le groupe الأخراني concerne others معناها أي utilisateur ماهوش البروبريتير ماهوش اليوزر et il ne fait pas partie du groupe primaire du propriétaire. Donc أي عبد ماهوش هذا donc ça sera others ونعقلوها بالحرف O. كل جروب كل communauté كل اللي هو donc user ولا group ولا others عنده 3 types d'accès. read ça sera la lettre R, write ça sera la lettre W و execute ça sera la lettre X. هذاك اش نلقاهم يتعاودوا. donc عندنا read write execute read write execute read write execute. 3 الأولانيين يوزر 3 الثانيين جروب 3 الأخرانيين others. كاين عندي droit هذاك il est positionné à true à vrai. تلقى اللتر مثلا كان عندي الحق في الريد تلقى اللتر R. كان الجروب عنده الحق في الريد تلقى عنده R. كان الاذرز كيف تلقى عنده R. كيف الرايت معناها كان عندي دروا ريد رايت ولا اكزيكيوت تلقى اللتر R W ولا X بلاصتها. كان ما عنديش الحق في الدروا هذاك تلقاو تيري 6. هذاك ساعات نلقاو تيري 6 كيما اللي وريتها في الاكزامبل هذا نتاع التابلو. دونك نرجعوا لهذا هذه سي ان فيشي خاطر عندي تيري 6 عندي اليوزر عنده ريد رايت اكزيكيوت. الجروب عندهم الحق كان في الريد هكا خاطر بلاصه الدبليو والاكس فيها دي تيري 6 تيري 6 تيري 6 كيف الاذرز عندهم الحق كان في الريد هكا دونك ما عندهمش الحق في الدبليو لقينا تيري 6 ما عندهمش الحق في الاكزيكيوت لقينا تيري 6. D'accord. Donc, les droits d'accès, نجمو نكتبوهم كيما هكا sous forme de lettres, sous forme de caractères, وإلا نجمو نكتبوهم sous forme de chiffres. Donc, نقدمو بعد نوريكم كيفاش بالشيفر. Donc, هذوما les droits d'accès standard اللي احنا مستانسين بهم ديجا حتى بالويندوز read, write, execute. باهي. توا كيفاش نجمو نبدلو les droits d'accès. ثما une commande changement باش تلقاوها في المانيبيولاسيون دي في البارتي مانيبيولاسيون دو فيشي خاطر انا مانيش نبدل في الكونتون دو فيشي من نبدل في اتريبيو نتاع فيشي اللي هو لي دروا داكسي نتاعو. دونك سي اش مود من بعد نلقاو دي لتر نلقاو بلوس موان والا ايغال. ليغال تلقاوها في نستعملوها في التي بي بلوس ايغال بلوس موان والا ايغال وعندنا من بعد دي لتر من بعد اسم الفيشي ولا الريبرتوار اللي انا نحب نبدلو لي دروا داكسي نتاعو.
Donc, le premier groupe de lettres هذا اللي قبل l'opération قبل البلوس والموان وإلا l'égal اللي على اليسار من l'opération هذاك c'est la population concernée par le changement. كان نحب نبدل اليوزر بركة نحط U هكا هو. كان الجروب بركة G كان O بركة others. نجم تكون combinaison de deux UG UO وإلا GO كيما نجم ثلاثة UGO donc tout dépend نتوما شنو تحبوا تزيدوا وإلا تنقصوا ولا تحطوا comme droit d'accès. بعد le plus ou moins ou l'égal عندنا le droit d'accès بيدهم le second groupe de lettres désigne les droits à accorder ou à retirer. donc يما باش تزيد الرايت هكا الريد هكا هاو يما باش تزيد الرايت يما الاكزيكيوت يما ريد رايت ريد اكزيكيوت رايت اكزيكيوت ريد رايت اكزيكيوت. مثلا كان نكتب سي اش مود يو جي موان ار اكس معناها راني اليوزر والجروب نحب نحي لهم دروا ار و اكس. الفرق ما بين البلوس باش نزيد دي دروا على اللي ديجا موجودين. لو موا نحب جو روتير نحب نقص دي دروا من لي دروا اللي ديجا موجودين للفيشي والريبرتوار. الايغال سي اكزاكتومون ايغال. شنو دونك لازم نفهموا اكثر في التي بي شنو الفرق. البلوس والموا يبني على دي دروا قدم. انا عندي دي دروا موجودين باش نزيد عليهم بلوس باش نقص منهم موا. الايغال ما يهموش في القديم ماش قاعد يبني على القديم. ايغال سي اكزاكتومون ايغال معناها يكرازي القديم ويعطيك اللي انت حطيتهوله بعد الايغال بالضبط. دونك هذاك الفرق بين البلوس والموا. البلوس والموا سامحوني هذوكم والايغال. البلوس والموا يبني على القديم والايغال سي اكزاكتومون ايغال يسوبريمي ما يهموش في القديم ويحط لك اكزاكتومون لي دروا اللي حبيت تعطيهم للبوبولاسيون اللي حطيتها له. باهي قلت انا اللي لي دروا نجمو نكتبوهم ان تيرم دو شيفر كيما هوني مثلا سي اش مود 621 فيشي اسم من الفيشي ولا الريبرتوار مثلا سي اش مود 700 سي اش مود 754. ان فيت هما 3 شيفر كيما هوني 621 700 754 سي 3 شيفر وكل شيفر ما يفوتش. حتى نشوفوا من بعد باش نفهموا اكثر. كل شيفر ما يفوتش السبعه على خاطر هو اون فيت تكتب كل شيفر تكتب على 3 بيت. 3 بيت اكثر حاجه باش تكون 111 اللي هي 7. باهي اش قلنا حنا سي اش مود 621 ال 621 كيما الايغال كيما الايغال تعطيك اكزاكتومون الدروا اللي حاجتك بيه 621 سي اكزاكتومون مش كيما البلوس والموا سي كيما الايغال بالضبط. باهي 621 باش نزيدوها الفيشي 6 2 1. الشيفر الاولاني اللي على اليسار يهم اليوزر الثاني يهم الجروب الاخراني اللي على اليمين يهم الاذرز. كنحب انا جيكلات اون بينير السيس اون بينير على 3 بيت ça sera 1 1 0. 2 sur 3 bits 0 1 0. ال 1 على 3 بيت 0 0 1 معناها هذه سي 2 على بيسونس 0 هذه سي 2 على بيسونس 1 وهذه سي 2 على بيسونس 2 هذه 6. نعاودو من نور وجديد 2 على بيسونس 0 2 على بيسونس 1 2 على معناها لي بيسونس مش مربوطين ببعضهم. مش تبدا لي من هوني تقولي 2 0 2 1 2 2 وتكمل تسرح 2 3 2 4 سي با سا. نعاود 2 0 2 1 2 2 2 0 2 1 2 2 كل ثلاثة ils sont manipulés d'une manière indépendante على بعضهم. دونك هذه 2 وهذه ال 1 كنحبوا نكتبوها سو فورم دو لتر. اول 1 على اليسار هو ريت رايت خاطر 1 دونك عندي الحق فيهم نحط اللتر 0 معناها ما عنديش الدروا اكزيكيوت نحط تيغي 6 ما عنديش الحق. هذه سي دبليو خاطر الوسطانيه وهذه تيغي 6. هذه ريد ما عنديش رايت ما عنديش اكزيكيوت عندي. معناها كي نقولوا انا سي اش مود 621 ان نون دو فيشي ولا ان ريبرتوار اسم الفيشي ولا الريبرتوار. دونك هذا شنو نقصدو بيه معناها عندي ريد رايت لليوزر عندي رايت للجروب وعندي اكزيكيوت للاذرز. سي كوم سا كو سا فونكسيون. نرجع فما ليكزامبل الثاني 700 كيف راهو نفس الخدمه 700 ساسخا هذا الدروا نتاعي اللي نحب نعطيه انا للفيشي
en binaire 1 1 0 0 0 0 0. هذا عنده الحق في read write execute. هذا ما عنده الحق في شيء وهذا ما عنده الحق في شيء. دونك 3 دونك في كل 6. دونك هذا اليوزر شو عنده الحق، هذا الجروب شو عنده الحق، وهذا الاذرز شو عنده الحق. به هذه كيفاش on peut représenter les droits d'accès sous forme de lettres et de chiffres. نجيو توا les droits d'accès par défaut. توا احنا هنا CH mode على اساس انا ديجا عندي دي droits d'accès وباش نبدل، باش نزيد عليهم، باش نقص منهم، باش نبدلهم كومبليتمون بالايجال والا CH mode هكاكي من هكايا نعطيه لي droits اللي حاجتي بهم sous forme de chiffres. دونك فما دي droits d'accès ديجا نتوما حد لتوا أنا استعملنا la commande touch، عملنا touch، on a créé un fichier وقتها vide، on a créé un répertoire، عملنا مقدير، استعملنا مقدير، وكي نعملوا ls وال على الفيشي ولا على الريبرتوار يجيونا دي دروا داكسي كوميم، ساشون كو نتوما حد لتوا احنا ما قريناش لي دروا داكسي، ما عطيناش احنا دي دروا داكسي lors de la création du fichier ou bien du répertoire. Juste on a créé le fichier، on a créé le répertoire، وهو وحده كل واحد فيهم عنده ان دروا داكسي. هذاك بعد تحب تبدل انت سا بالسي اش مود بالبلوس والموان والايجال والا كي من هكايا باللي شيفر. مي لي دروا داكسي اللي لقيتهم انا ديجا باغ ديفو قبل ما انا نبدل لي دروا اللي حاجتي بهم، هذوكم يتسميو دي دروا داكسي باغ ديفو. منين جايين؟ كيفاش يعرفهم السيستم؟ اسكو دون مانيير الياتوار كل ما جو كري ان فيشي يعطيه نامبورت كال دروا، والا ثم حاجه قاعد يتبع فيها. اون فيت يتبع في حاجه نسميوها الاو ماسك. الاو ماسك هذايا او ماسك، اذا كنت تحب تعرف الاو ماسك اللي موجود ديجا باغ ديفو في السيستم تكتب لا كوموند او ماسك. هذه سي اون كوموند او ماسك انتري تعطيك الاو ماسك اللي يستعمل فيه السيستم. تحب تبدلو او ماسك وتحط الماسك اللي حاجتك بيه الفالور الجديده كيما هوني مثلا او ماسك 022، معناها انا نحب الماسك اللي باش نستعملو دوغينافون هو 022. مثلا هو عمل او ماسك انتري جيتو مثلا 020، يجي من بعد هو يبدل او ماسك 022. دونك جوست بور لو مومون انا ما فسرتش شنو هي الاو ماسك، جوست ثم كوموند او ماسك وحدها انتري تعطيك الماسك اللي يستعمل فيه باغ ديفو سيستم ديكسبلوطاسيون يونيكس. تحب تبدلو او ماسك وتحط الفالور نتاع الماسك اللي حاجتك بيه كيما هكا 3 لتر. ونفهموا توا علاش 3 سامحوني 3 شيفر، نفهموا علاش 3 الاولانيين لليوزر، الثانيين للجروب، وكي تحلها اون بينير، وثلاثه الاخرانيين للادرس. تو كومون سا فونكسيون، كيفاش يستعمل هو الماسك هذا باغ ديفو باش ينجم يعطيني دروا داكسي نتاع الفيشي والريبرتوار. سي سامبل، ياخذ الفالور نتاع الماسك يكلاتيها يحلها يكتبها اون بينير، ومن بعد ينفيرسي اللي كان 0 يردو 1 واللي كان 1 يولي 0، ويعمل اوبيراسيون اي مع 777 اذا كانوا ريبرتوار، مع 666 اذا كانوا فيشي. معناها كان انا جو فو عملت له تاتش اف مثلا، جو في كري ان فيشي سيستم وحده باش يعمل باش ياخذ الماسك اللي عنده ديجا باغ ديفو يكتبو اون بينير، يقلب لي 1 الى 0 ويعمل اي مع 666 اللي باش يجي هذاك دروا باغ ديفو نتاع الفيشي. كي نقول اي ومع بالنسبه اذا كان جو كري ان ريبرتوار مثلا بالمقدير نفس لوبيراسيون برك يعوض 666 بال 777 اللي هي كنقولوا احنا اي مع 777 كلهم دي 1. اوترومون دي سي لا فالور دو او ماسك انفيرسي هي بيدها. باش نفهموا اكثر ناخذوا هنا مثلا عندنا او ماسك نتاعنا قلنا سبيسيفي الفالور نتاعو ا 022. دونك ايش باش يصير؟ زيرو دو دو. هذا الماسك نتاعنا 022 نكتبوهم بينير 000 010 010. هذه الدو، هذا الدو الثانية، وهذه الزيرو. به اش قلنا باش ننفرسيو 0 يولي 1 وال1 يولي 0. به من بعد باش نعملو اوبيراسيون اي مع باش نفسخ الفوقاني جوست باش تخشوا بعضكم في الاوبيراسيون. هذا سي 022 انفيرسي. به اي
مع 6 6 6 6 بالبينير سي 1 1 0 نعملو ايه 1 et 1 1 1 0 1 0 0 1 0 0 معناه اش معناه ريد رايت حتى شي تيغي 6 ما عنديش ليكزيكيوت ريد معناها lorsque je crée un fichier وانا عندي الاماسك هذايا الفيشي باش يجي عنده اليوزر دروا de read write le groupe de read والادرس de read donc read write read هذيك اللي مكتوبه ديجا في الديابو read write read autorisation par défaut pour les fichiers. بالنسبه للريبرتوار نفس الخدمه بركه قلنا نعوضوا ال 666 بال 777 اللي قلنا autrement dit باش تخلي الاماسك هو بيدو انفيرسي دونك خاطر ال 1 سي نوتر انت لو فالور اللي باش تجيك من الفوق دونك 1 1 1 1 0 1 1 0 1 سي لو masque inversé au bidon en fait pour le répertoire. Donc ça sera read, write, execute, read, ما فماش write, execute, read, ما فماش write, execute. هذا اليوزر هذا الجروب هذا الادرس. Donc RWX, RX, RX اللي هما RWX, RX, RX. هذاك كيفاش نعرفوا les droits d'accès نتاع fichier ولا نتاع répertoire. Une fois tu as créé attaque les droits d'accès par défaut تنجم انت بالCH mode وقتها تعمل اللي تحب تزيد تنقص تحط بالايجال exactement. Vous avez le choix باش تبدلوا les droits d'accès par défaut كيما تحبوا. به نرجعوا توا هذه نعم. هذا مش نقصد باكزيكيوت اكزيكوتي معناها اكزيكوتي اذا كان انت عندك بالاكزيكوتي راه ما تجيش على اي فيشي. اذا كانوا فيشي سامبل فيشي تكست ما تصلحش الاكزيكوت. اذا كانوا ان سكريبت كيما لي كوموند مثلا تنشوفوا من بعد لي كوموند باس دبليو دي اذا كانوا ان فيشي كي كونسيرن اون كوموند دونك وقتها نستحقوا للاكزيكوت. ديجا عام الجاي ان شاء الله كي باش تخدموا باللي سكريبت باش تكتبوا السكريبت نتاعكم وفو سوفغاردي باغ ديفو. هاك شفتوا ما عندناش الاكزيكوت احنا باغ ديفو على لي فيشي باش تلقى روحك كي تجي باش تلانسي السكريبت نتاعك باش تكزيكوتي كيما فوز اكزيكوتي ان فيشي بوان عندكم بوان سي ولا جافا اللي هو تخرجوا الاكزيكوتابل نتاعو فوز اكزيكوتي سي لا ميم شوز. باش يقولك ما عندكش دروا دو اكزيكوت باش نرجعوا نستعملوا سي اش مود ونزيدوا الاكزيكوت باش نجموا احنا نكزيكوتيو لو فيشي. دونك لي دروا دونك تو ديبون من نوع الفيشي اسكو يصلح والا ما يصلحش. داكور دونك هو يعطيك لي دروا داكسي كي من هكاكا ومن بعد انت تنجم تبدل سولون لو تيب دو فيشي كو تو. مدام نعم مدام انا داك مثلا عندي كود نتاع جافا موجود مثلا في الماشين ومشيت عملت مثل كومبيلاسيون عملت ليكزيكسيون وكي نشوف البيرميسيون نتاعي ما نلقاش من اكس جمله ما نلقى كاش ريد ورايت. تحكي ويش تحكي ويندوز ولا تحكي لي يونيكس الساعه؟ لا لينكس تحكي لي. عندك فيشي جافا شبيه؟ اي مشيت عملت له مثلا الكومبيلاسيون نتاعو عملت له الران نتاعو ومشى ملي من غير ما عندي الاكس نتاعي في البيرميسيون حتى في اليوزر معناها ما عندكش الاكس. اي ما عنديش جمله. بون شوف انا نحكي على الاكزيكيوشن نتاع لي سكريبت اللي هما تابعين الويندوز. كي عطيت ليكزامبل نتاع بوان سي والبوان جافا باش نفسر لكم باش نقرب لكم لو تيرم ديكزيكيوشن شنو معناها. هنا ما نجمش نعرف انا خاطر بوان سي بوان جافا تخدم انت باي دي او انتجريتد ديفلوبمنت انفايرمنت معناها بتاتر فما لي دروا داكسي معناها هو اللي يخليك تو اكزيكوت فهمتني. فما كيما مثلا جي سي سي للسي واللونغاج سي والجافا كيف عنده لي زي دي او نتاعو ما نعرفش. بالنسبه لي انا نحكي على لي دروا داكسي في اليونيكس على لي سكريبت كيما مثلا لي كوموند اللي قاعدين احنا نخدموا فيهم. داكور بوتيتر باللي زي دي او تولي حاجه اخرى فهمتني. ما نجمش نقول لك. مي بالنسبه للسكريبت او جرب اكتب انت ان فيشي حط فيه ليني دو كوموند سامبل حتى ال اس مو ال سوف غاردي اوتر اكزيكوتي وانت ما عندكش دروا ديكزيكيوشن لو سورا با اكزيكوتي.
اي صحيح اجابتي بالشيء اللي عملت مو اي ما بالبوينت تمشيش، ما شيء هي لازم لازم يقول نزيد لك دروا ديكزيكيوت مونك لازمك تزيدوا، فهمت؟ انا قلت لك البوان سي وبوان جافا انا باش نفسر لكم باغ انالوجيش معناها الاكزيكيوشن، معناها الاكزيكوتابل كيما تعرفوه نتوما. بوتيتر لي زيديو هما يخليوك تو اكزيكيوت، معناها ميم سي خاطر انت تبدا حال الايديو تكزيكوتي فيه، هو يقول لك انت حال ان فيشي بور اكزيكوتي، معناها ماهيش هذاك علاش تصير الاكزيكيوشن. داكور، مي بالنسبه للسكريبت سي اوتر شوز، سي با لا ميم شوز. باهي، اوكي ميرسي. لحد لتوا شفنا لي دروا داكسي ستاندار اللي نعرفوهم ريد رايت اكزيكيوت. فما دوطخ تيب دو دروا موجودين في اليونكس اللي هو الاس يو اي دي، الجي يو اي دي والستيكي بيت، ولا يسميوه بالفرنسي معروف بالبيت كولون. باهي توا انا جوست مش باش نفسر شنو ما هما، باش نفسر لكم كيفاش ساعه نعرف اسكو انا عندي اس يو اي دي بوزيسيوني اترو والا لا، وجي يو اي دي وستيكي بيت، جوست كيفاش ساعه نعقلوهم. باهي الاس يو اي دي وين نلقاوه؟ لو ترجعنا المحتاج اي برك. Les SUID, إذا كانوا positionnés à true, une lettre S est positionnée à la place de la lettre X du propriétaire du fichier. Si le droit X du propriétaire n'existe pas avant le positionnement de SUID, la lettre S sera en majuscule. شمعناه؟ نرجعوا لهنا. SUID تلقى lettre S في بلاصة X نتاع اليوزر هنا معناه. لكن ديجا عندي انا اكس، اليوزر عنده دروا دو اكس، دونك باش تلقى الاس او مينيسكول. كي تراها مينيسكول تفهم اللي ديجا عندي الاكس ومعاها الاس يو اي دي. لكن لقيتوها اس ماجوسكول معناها راهو قبل عندي تيري 6 ما عندوش اليوزر الحق نتاع الاكزيكيوشن. كيف الجي يو اي دي نفس البرانسيب، اما باش تلقاو لتر اس في الاكس نتاع الجروب تلقاو كيف اس مينيسكول، لكن ديجا عندي الاكس للجروب تلقاوها اس ماجوسكول. سينون ستيكي بيت تلقاو ما عادش اس، تلقاو تي، لا لتر تي في بلاصه الاكس نتاع الادرس باش تلقاوها تي مينيسكول لكن ديجا عندي الاكس، اي تي ماجوسكول. سينون بيسكو ما دو لتر معناها سوبربوزي فوق بعضهم، لازمني نعقل ديجا انا اسكو قبل الاس يو اي دي ولا الجي يو اي دي والا التي ستيكي بيت ثم الاكس ولا لا، كذا نقراوها بالمينيسكول وبالماجوسكول. واحده في بلاصه الاكس نتاع اليوزر، واحده في بلاصه الاكس نتاع الجروب، والتي هذوما لي زيس، وعندنا تي في بلاصه الاكس نتاع الادرس. باهي هذا كيفاش نعقلوهم باللتر. اذا كان نحكيو على لي شيفر ساسخا كيما هكا، اللينيا ذيك بك ما حكيتش عليها لوطانيه بالكل، اخر بلوس تولي ما عادش عندنا 3 شيفر، توليو عندنا 4. اللي على اليسار بالكل هو اللي يهم لي دروا داكسي ايتوندو. الاربعه نقصدوا بها الاس يو اي دي، كان لقيتو 4 معناها اس يو اي دي، كان لقيتو 2 معناها راهو جي يو اي دي، كان لقيتو 1 معناها راهو ستيكي بيت. كان عندي زوز مثلا جي يو اي دي اس يو اي دي، سي لا سوم 4 بلس 2 تلقاو 6. السيس ما تنجمش تقسمها باش تصرفها معناها على 4 و2، ما تنجم تكون معناها الأربعة و2 سي 4 اس يو اي دي و2 جي يو اي دي. كان عندي 3 4 مع 2 مع 1 دونك سا 7. كان عندي ستيكي مع الجي يو اي دي دونك سا 2 بلس 1 3. دونك اخر شيفر من الاخر بالكل هو اللي يقول لك ش عندي ان طونك دروا ايتوندو. باهي نرجعوا لهنا. هذا كيفاش نعقلوهم ديجا باش نعرف اسكو انا عندي اس يو اي دي جي يو اي دي ستيكي بيت بوزيسيوني ا 1 ا ترو والا ا فولس باللي لتر وباللي شيفر. تو واش معناها، شنو هو لوتيليتي نتاعهم؟ باهي نبداو بالاس يو اي دي. باش نقرا لكم انا الجمله كيما هي ومن بعد نرجع نفسرها. دونك lorsqu'un utilisateur lance un programme, déjà un programme معناها الاس يو اي دي il est positionné على exécutable على programme على script. Lorsqu'un utilisateur lance un programme, ce programme s'approprie les droits du propriétaire de l'utilisateur pour la manipulation des fichiers et non pas ceux du propriétaire du fichier. En exécutant un programme possédant un droit SUID, un utilisateur s'approprie les droits du propriétaire du fichier exécutable de façon temporaire. Ces droits supplémentaires ne sont valables que sur les fichiers appelés par le programme et les opérations effectuées par le programme et que durant le temps d'exécution du programme. باهي اش معناه؟ احنا دابيتود كي بدا عندي سكريبت عندي اكزيكوتابل
باش نلانسي باش نعمل ليكزيكسيون نتاعو. دونك والبروغرام هذا اللي انا باش نلانسيه هو بيدو il fait appel à d'autres fichiers ولا des opérations c'est normal. دونك جوست انا وقت باش نعمل ليكزيكسيون نتاعو جو في لانسي باللي دروا نتاعي انا. كاني انا في الجروب باش ناخذ دروا نتاع الجروب في مانيش بروبريتير معناها انا، وكاني في الادرس باش ناخذ دروا اللي عندي الحق فيهم في الادرس. باهي كي نزيدوا احنا الاس يو اي ذي في العاده كي نزيدوا احنا لو بيت اس يو اي دي وقتها انا باش نولي كأني البروبريتير. جو في جوست بريتي باش نسلف من عنده دون مانيير تومبورير جوست وقت الاكزيكسيون نتاعك البروغرام هذاك اللي عليه الاس يو اي دي. Je vais m'approprier les droits du propriétaire du fichier نستعملهم على les fichiers اللي باش يعيطلهم البروغرام على les opérations اللي باش يستعملها بالبروغرام d'une manière temporaire. كملت l'exécution ça y est نرجع utilisateur عادي. باش تفهموني والاكزامبل اللي ديما يستعملوه باش يفسروا بيه هو هذا. تتذكروا الفيشي /etc/passwd الناس الكل نذكروه خدمنا بيه برشا في المانيبيولاسيون دو كونتوني دو فيشي. باهي هما لي دروا داكسي نتاع كي تعملوا ls-l جربوا ls-l/etc/passwd لي دروا داكسي نتاعو هما هذوما. -6 سي نورمال خاطر سي ان فيشي. read write معناها البروبريتير شكون نتاع etc passwd سي ان فيشي سيستيم هو. دونك الروت سي لادمينستراتور هو البروبريتير نتاع الفيشي هذا هو اللي عنده الحق نتاع الريد والرايت. ما فماش علاش باش نعمل اكزيكيوت خاطر سي با ان اكزيكوتابل هذا ما عنده ما تصلح لنا الاكس لهنا. دونك ريد رايت بالنسبه للجروب والادرس عندهم الحق كان في الريد هكا هو. معناها انا سامبل اوتيليزاتور ما نجم كان نقراه الفيشي. الروت الوحيد اللي عنده الحق نتاع الرايت باش يبدل في الفيشي وسي لوجيك خاطر كان اي واحد يدخل يبدل الفيشي هذايا ما عملنا حتى شيء. ديما لي فيشي دو كونفيغوراسيون نتاع السيستم ديما من عنده الحق نتاع الرايت ما يبدلهم كان الروت. احنا سامبل اوتيليزاتور عندنا الحق كان في الريد. باهي مي افيك سا ثم حاجه تعكس اللي كنت نحكي فيه انا اللي هي شنو. احنا ثم كوموند ما شفناهاش فما اللي يعرفها بتاتخ مي انا ما حكيتش عليها حتى مره اللي هي الكوموند باس دبليو دي. الباس دبليو دي سي اون كوموند كيما ال اس كيما السي دي لي كوموند اونيكس اللي تعرفوهم. هذه الكوموند باس دبليو دي permet à un utilisateur de changer le mot de passe نتاعو. تكتب باس دبليو دي يستناك تتاب المود باس نتاعك يعاود يقول لك ريتايب باش يثبت ومن بعد يبدل لك المود باس. هذا سي ان اكزيكوتابل. لي كوموند الكل سي سو فورم دو فيشي اكزيكوتابل. دونك هذا سي ان اكزيكوتابل كان تفركسوا على لي دروا داكسي نتاعو تلقاوهم RWS R-6X R-6X معناها اليوزر عنده الحق في الR والW والإكس خاطر الإس مينيسكول معناها راهي ثما إكس ديجا قبلها كان جات إس ماجوسكول معناها راهو ما عندوش حق في الإكس. دونك ريد رايت إكزيكيوت ريد إكزيكيوت الجروب ريد إكزيكيوت للأدرس. باهي وزادت عليهم البتيت إس. دونك عنده الحق ثما الدروا اس يو اي دي على الكوموند هذيا. احنا قلنا اس يو اي دي تجي على إكزيكيوتابل. باهي اش باش يصير هوني انا ان طونكو سامبل اوتيليزاتور كي نستعمل باس دبليو دي عندي الحق باش نبدل المود باس نتاعي. اي اوتيليزاتور في السيستم كي يستعمل باس دبليو دي هو حر يحب يبدل المود باس. واش معناها نبدل المود باس؟ اوترومون دي كاني جو في اجير اون اكريتور على سلاش او تي سي باس دبليو دي. رغم اللي انا توا كنا نحكيو وقلنا الوحيد اللي عنده الحق في الرايت هو البروبريتير هو الروت. مي افيك سا je peux modifier le mot de passe نتاعي. دونك هنا وين يصلح الاس يو اي دي. دونك هو il est positionné على l'exécutable هذه على الكوموند. دونك انا en tant que simple utilisateur lors de l'exécution نتاع الكوموند passe wd نتاع changement de mot de passe je m'approprie d'une manière temporaire les droits نتاع البروبريتير du fichier على لي فيشي اللي باش نستعملهم كيما هوني مثلا etc passe wd. دونك خديت droit de right نتاع البروبريتير نتاع الروت بدلت شي مود باس وكملت ساي وقتها جو بو بلو اجير اون رايت على الاو تي سي باس دبليو دي. دونك الدخله بيدها لي فيشي اللي من بعد سي غراس للاس اللي موجوده على الاكزيكوتابل. دونك نعاود نقرا توا لو دروا اس يو اي دي بيرمي دو بريتي جوست يسلفك ان اوتيليزاتور دو فاسون temporaire جوست وقت ليكزيكسيون نتاعك الاكزيكوتابل هذاك دي دروا سوبليمونتير par l'intermédiaire d'un programme d'un fichier exécutable.
En exécutant un programme possédant un droit SUID, qui est le cas de base WD, un utilisateur s'approprie les droits du propriétaire du fichier exécutable durant le temps d'exécution du programme. Ces droits supplémentaires ne sont valables que sur les fichiers appelés par le programme, qui le base WD fait appel au fichier etc base WD et les opérations effectuées par le programme et que durant le temps d'exécution du programme. Et le SUID. يسلفك les droits d'accès lors de l'exécution من بعد ترجع عادي. باهي نجيو الجي يو اي دي. الجي يو اي دي يجي على اكزيكوتابل والا على ريبرتوار. كانوا على اكزيكوتابل نفس اللي كنت نفسر فيه بالضبط للاس يو اي دي سي لو ميم ايفي سوف كو في عوض يعطيك لي دروا نتاع البروبريتير يسلفك لي دروا نتاع الجروب اوكيل ابارتيان لو بروبريتير سي لوجيك خاطر الاس جات في الاكس نتاع الجروب دونك باش يعطيك لي دروا نتاع الجروب بريمير دو بروبريتير كي كانت الاس يو اي دي كانت الاس في بلاصه الاكس نتاع البروبريتير دونك ناخذ لي دروا دو بروبريتير مي سي لو ميم برانسيب لكن توا جي يو اي دي est attribué à un répertoire شي يصير à chaque fois qu'un utilisateur y crée un fichier, ce dernier appartiendra au groupe du propriétaire du répertoire et non pas au groupe du propriétaire du fichier. كان تقراو الجملة بشوية ما نتسحقش حتى باش نفسرها ما فيها حتى شي جوست شوية تركيز. الجي يو اي دي اللي كان جات على ريبرتوار مش على فيشي خاطر في العادة احنا لوسكو عندنا ريبرتوار وانا نحب جو كري ان فيشي تحت الريبرتوار هذاك هو il va appartenir للجروب du propriétaire du fichier c'est logique لكن انا الريبرتوار اللي خلقت فيه الفيشي عليه الجي يو اي دي لو دروا جي يو اي دي وقتها يولي الفيشي créé appartient au groupe du propriétaire du répertoire d'accord تقراو الجملة juste تفهموا في عوض le fichier appartient pour le groupe du propriétaire du fichier il appartiendra au groupe du propriétaire du répertoire اللي في وسط الفيشي créé على خاطر الجي يو اي دي. باهي الستيكي بيت البيت كولون زاد كيف دونك الاس يو اي دي يجي على الاكزيكوتابل الجي يو اي دي يجي على الاكزيكوتابل ويجي على ريبرتوار والستيكي بيت يجي على اكزيكوتابل ويجي على ريبرتوار مي هو مكثر اللي فيه نتاعو والانتيغي نتاعو يظهر اكثر على الريبرتوار اكثر منها على الاكزيكوتابل. لكن sticky bit est positionné à true pour un fichier exécutable, il permet de laisser le fichier en mémoire. معناها حتى كي تكمل l'exécution نتاعو يخلي الفيشي en mémoire juste بعد كده il va être relancé plus rapidement. كان عندنا مثلا une commande qui est lancée ديما d'une manière régulière, il vaut mieux في عوض معناها à chaque fois يكمل l'exécution ما يقعدش في الميموار نخليه في الميموار grâce للستيكي بيت. ما نستعملوهاش برشا ممكن قلت لكم الانتيغي توا في الريبرتوار. إذا كان sticky bit موجود في الريبرتوار على ريبرتوار اش باش يصير il permet d'interdire à tout utilisateur de supprimer un fichier dont il n'est pas le propriétaire quels que soient ses droits. باش نفهموا أكثر زاد كيف l'exemple اللي تلقاوه باش يفسروا بيه الستيكي بيت هو الريبرتوار /tmp /tmp نعرفوه الناس الكل خدمنا فيه ديجا. كان تعملوا ls و s/tmp تلقاو لي دروا هذوما rwx rwx rwt. اش معناه؟ معناها اللعب محلول للناس الكل. اليوزر عنده الحق نتاع الريد رايت اكزيكيوت الجروب عنده الحق نتاع ريد رايت اكزيكيوت والاذرز عندهم الحق ريد رايت اكزيكيوت وبيسكو البيتي تي ايتون مينيسكول معناها كانت الاكس ديجا قبل. باهي اش معناه؟ الناس الكل وهذاك علاش موجعول اصلا هو /tmp بور لي فيشي تمبورير دونك اي واحد ينجم يخدم انا حتى انفيتي ينجم يخدم يحط دي فيشي نتاعو تحت /tmp هذيك لوتيليتي اللي تخلق على خاطرها ديجا دونك سي نورمال باش تلقاو لي دروا داكسي هذوما الكل. كان ثم مشكله كي سامبوز لهنا معناها كان احنا الكلنا قاعدين نخدموا تحت /tmp نجم انا مثلا جو كري ان فيشي وعندي مثلا ان اوتر يوزر في الماشين نتاعي الى كري ان فيشي ينجم هو باسكو عنده لي دروا الكل وانا عندي لي دروا الكل ا تو مومون ينجم هو يسبريمي لي الفيشي نتاعي ولا يحل يبدل فيه وانا كيف نجم جو سوبريم لي فيشي نتاعو ولا نحل نبدل فيه. دونك هوني باش تتنظم الامور كانوا قاعد ينظم معناها بور كو تو الموند سو ريسبكت تحت الريبرتوار هذا /tmp توفى حريتك كيفاش يقولوها وقت اللي تبدا حريه غيرك دونك تتلهي بالريفيشي نتاعك ما تمس ما عندكش الحق حتى كان عندك لي دروا الكل دو رايت مثلا هوني tu peux pas modifier والا supprimer un fichier ماهوش نتاعك
Donc, le droit sticky bit permet d'interdire à tout utilisateur, sauf le root, hein, à tout utilisateur de supprimer un fichier dont il n'est pas le propriétaire. هو يعرف كانك propriétaire نتاع الفيشي تحت /tmp يخليك تبدل ولا تسبريمي ماهوش نتاعك يقولك سامحني. Quels que soient ses droits grâce au sticky bit. Hein. Si le répertoire en question est accessible en écriture par n'importe quel utilisateur, qui m'a le cas /tmp, le sticky bit protège tous les fichiers d'une suppression ou modification de la part d'un utilisateur autre que son propriétaire. انتم حاجتنا باش الناس الكل تكتب وتفسخ وتعمل مي كل واحد لي فيشي نتاعو. هذايا شنو معناها sticky bit. دونك هذوما لي دوا داكسي ان فيت دوا داكسي ستاندار اللي دايركت اكزيكيوت كيفاش نجمو نعطيوهم لي 3 جروب يوزر جروب ادرس. عندنا لي دوا ايتوندو اس يو اي دي جي يو اي دي ستيكي بيت شنو هما شنو ليوتيليتي نتاعهم شنو نجمو نستعملوهم على شنو نجمو نبوزيسيونيوهم ديجا اكزيكوتابل ولا ريبرتوار ولا اثنين. كيفاش لي دوا داكسي اللي نلقاوهم احنا ديجا باغ ديفو للفيشي وللريبرتوار وكيفاش نجمو نبدلو فيهم بالسي اش مود كو سو سوا ان تيرم دو لتر ولا ان تيرم دو شيفر. باهي TP5 اللي باش نبعثه لكم يحكي على الحكايه هذه. TP كامل جوست على لي دروا داكسي. دونك ليكزercice 1 قداش من exercice هما ديجا exercice 1 exercice 2 exercice 3. Déjà l'exercice 3 مالنا فيه le petit 1 ou le petit 2. Quelles sont les permissions attribuées au fichier userbin passwd l'exécutable وهذيا /tmp. Analyser la signification de ces droits d'accès. Déjà شفناها. نرجع للexercice 1. On va lancer une session shell en tant qu'utilisateur. Ça ماهوش root يعني utilisateur simple. On va créer un répertoire et un fichier. Le répertoire s'aminait TP3.1 ou le fichier s'aminait TP3.2. Donc on est make dir TP3.1 touch TP3.2 تحت le répertoire personnel. نحبوا نعرفوا شنو هما les permissions. Donc ls -l ls -l شعطاتنا لهنا شفتوا le petit d pour dire directory خاطر TP3.1 c'est un directory créé par mkdir وهنا -6 خاطر c'est un fichier donc TP3.2. TP3.1 RWX, RWX, RX ou TP le fichier RWR. هذايا باش نعملوا العكس. انا كيف فسرت في الكور عندنا الماسك نحبوا نعرفوا لي دروا داكسي باغ ديفو مو انفرسينا ردينا بينير انفرسينا اي 77 66 وطلعنا لي دروا باغ ديفو وفيريفينيهم في الديابو نتاع الكور. هوني العكس. هوني قبل ما نتوما تشوفوا لي دروا داكسي مش الدروا داكسي بلوتو قبل ما تشوفوا الماسك قبل ما تشوفوا نجموا تشوفوا نتوما كي تكتب او ماسك اونطري يعطيك من نتوما قبل ما تشوفوا احسبوها نتوما بالورقه والستيل. عندكم لي دروا داكسي بار ديفو نتاع الريبرتوار نتاع الفيشي تاكسو لوبيراسيون دونك عندكم الريزولتا عندكم 666 و 777 في بالكم بهم. دونك نتوما اللي باش تطلعوا الماسك اللي باش تطلعوه بالطبيعه تنفيرسيو لي 1 لي 0 وتردوهم دونك سو فورم دو من البينير للباس ديسيمال باش وبعد فو فيريفي الماسك اللي باش تلقاوه الفالور اللي باش تلقاوها فو فيريفي افيك لا كوموند او ماسك. نفس الكيستيون هذه ال 1.1 باش تعاودوها هي بيدها سامحوني البوتيت 1 باش تعاودوها مي اون فا لانسي اون سيسيون شيل اون طونك روت اون طونك ادمينستراتور. هني علاش انا كنت حاطه كيستيون برك رديتها 2 كيستيون على خاطر كي نخدموها في لي سيونس نتاع كي قبل شنو كاني برشا عند بريزونسيال فما عباد يقولوا لقينا الماسك الفلاني 002 كيما هو الناس يقولوا لقيت 022 مثلا. ان فيت ماهيش غلطه في الخدمه خاطر كل واحد شنو السيسيون اللي حلها. واحد وقتها بالظهر السيسيون اللي حللها روت خدم والاخر سيسيون اللي حللها ان سامبل utilisateur دونك وخدم ولقى اون اوتر فالور دو ماسك. سي بور دير كو الماسك باغ ديفو ديجا اللي وقت تعمل الانستالاسيون تاع السيستم الماسك باغ ديفو اللي يستعملوا الروت مش هو بيدو اللي يستعملوا لي سامبل utilisateur. ومن بعد انت بيدك في السيسيون تاعك ان طونك utilisateur تنجم تبدل الماسك نتاعك. انت tu es libre وقت الكرياسيون تاع لي فيشي لي ريبرتوار نتاعك تعمل الماسك اللي انت حاجتك بيه. دونك قلنا ديجا او ماسك تحطوا الفالور اللي حاجتكم بها باش تبدلوا لا فالور دو او ماسك. مي نعاود نقول الغومارك اللي ديما نقول فيها حد التوا قلت حتى كي تسكروا السيسيون نتاعكم راهو باش ترجع الفالور الماسك القديم على خاطر بدلناها جوست دون مانيير temporaire lors de la session.
كان نحبوا نبدلوا دو مانيير ديفينيتيف معناها ديما معناها وقت الديماراج يقرا الفالور نتاع الماسك اللي حاشي بيه هذاك لازمني نحط الفالور دون دي فيشي دون دي سكريبت دو كونيكسيون اللي هو ماهوش توا لوبجيكتيف نتاعهم. انا مش تبدل تقول لي هاني بدلت الماسك وكعوت مثلا تسكر ماشين وتخدم ناريخ تقول لي رجعت كيما كان سي نورمال باش ترجع كيما كان خاطر بدلتها جوست في السيسيون هذيك هكا. باهي par rapport aux valeurs UMask suivantes, quelles seraient les permissions accordées à la création d'un fichier ou d'un répertoire? هنا عطيتكم نفس اللي خدمناه في الكور en fait. donc هنا عندنا الماسك باش تحلوه en binaire تقلبوا مع ال مع ال 6 bon نعملوا اكزامبل مثلا 027 عندنا ماسك 027 027 3 0 0 1 0 1 1 1 1 1 1 1 0 1 j'ai inversé 0 0 0 باهي قلنا مع الريبرتوار اللي قلنا هو بدون ماسك دونك un masque inversé 0 0 0 مع donc ça sera read write execute read execute حط شي لهنا بالشيفر 7 5 0 7 5 0 pour les répertoires. نمشيو للفيشي مع 6 الاي مع 6 donc read write read حتى donc هنا 6 هنا 4 وهنا 0 donc 6 4 0 pour fichier 7 5 0 6 4 0 voilà donc 6 4 0 7 5 0 répertoire et fichier. déjà عندكم حتى في الكوليكسيون لوبيراسيون هنا بالديتاي هذا اللي حطيت له بركه والاخر ساهل دونك نفس الكيستيون على لي ماسك هذوما زيرو هذوما دونك 0 1 1 وال 0 5 4 1 باهي. ثم دي كيستيون كيما هوني مثلا اوبسيون للسي اش مود مو ار ماجوسكول هذاك بالمان تنجموا تفهموها ما فيهاش شي ديجا مو ار ماجوسكول راهي الناس الكل عرفتها خاطر شفنا كيفها لا ريكورسيفيتي في السي بي وفي الكل. هنا écrire une ligne de commande en utilisant chmod avec des caractères pour attribuer les permissions suivantes. نحب نعطي البيرميسيون هذي بالسي اش مود. دونك هنا ما نجمش نستعمل البلوس والموا خاطر ما عنديش فكره على لي دروا داكسي القدام باش نقول باش نزيد عليهم ولا باش نقص منهم حاجه. دونك هذيك استعملت ليغال. دونك سي اش مود الاو عنده الاو عنده read write execute. donc e égale à read write execute virgule g égale à read write execute virgule address égale à read execute. donc كنت نجم نفاكتوريزي لهنا سي اش مود او جي ايجال read write execute خاطر نفس الحاجه عندهم نفس الحاجه read write execute. دونك نجم نكتب او جي ايجال read write execute virgule او ايجال ار اكس. هوني كيف سي اش مود او ايجال ار دبليو اكس virgule جي او خاطر عندهم نفس الحاجه كنا نجم نحطهم فرقين جي ايجال ار virgule او ايجال ار سينو جي او ايجال ار. هوني ساش مود او جي ايجال ار هنا ساش مود جي ايجال اكس والادرس ار دبليو اكس. دونك حطيت لكم الغومارك اللي فسرتها قبيليك بالفرق ما بين بلوس والموا. نعم مادام ترجعنا البارتاج من وقتاش ما كنتش تراو فيه من بعد عليه فلتوليش عليه حرام عليكم. طب باش نفسي نعاود انا من هوني مال ch mode هنا باش نبدلو donc les droits d'accès avec les caractères pour attribuer les permissions suivantes هوني. donc نعاود ch mode الاو عنده
عنده read write execute فيرجول le group عنده read write execute والothers عندهم read execute. Donc U égale RWX virgule G égale RWX virgule O égale RX. قلت هنا بيسكو RWX تتعاود لليوزر والجروب كنا نجمو نكتبو UG égale RWX مع بعضهم يعني. هوني عندنا الU عنده RWX فيرجول الجي والأو عندهم الR دونك إيجالا R. ساش مود U وG عنده نفس الحاجة دونك UG إيجالا R. هوني ساش مود G إيجالا X والأو إيجالا RWX. ما يهمكمش في حاجة مش لوجيك راهو خاطر مش لوجيك البروبريتير ما عنده شيء والأذرز عندهم ريتراد إكزيكيوت. هنا جوست باش تستانسوا كيفاش تستعملوا ساش مود وكاو ماشي نفركس على دي دروا داكسي لوجيك. هوني هنا هذيا سي اون كوموند دونك تشوفوها وحدكم اللي هي change attribute. لي فيشي عندهم des attributs دونك هنا تشوفوها وحدكم. عندك change owner pour changer le propriétaire du fichier. فما كيفها change group pour changer le groupe du fichier. ls-l تعرفوها pour lister كي يقول لك lister les permissions des fichiers donc c'est ls-l. donc هذوما شفناهم دونك 1 2 3 donc créer un répertoire rep1 ayant le cycle bit positionné à 1. Créer un fichier que seront voilà مثلا هذه 5 que seront les permissions en caractère des fichiers script 2 3 et 4 ayant les permissions respectives 477 64677 et 2151. donc chmod j'ai attribué 4777 le script 2. donc هوني نتوما زادا كيف قبل ما تجربوا على الماشين جربوا ورقه وسير بعد ما تطلعوهم هكا سو فورم دو لتر فو فيريفيي فو كريي لو فيشي من الاول حتى فيد بون تاتش بدلوا بالسي اش مود وشوفوا الالس اللي عملتوه صحيح ولا لا. هنا باش تفرقوا ما بين المينيسكول والماجيسكول هنا بيسكو ظاهره ديجا السيت هذه الكات سي كوا اس يو اي دي باهي اس يو اي دي تم شكون الاكس نتاع اليوزر شيمني فيه الجروب والادرس تاع بور لو مومون. وهنا واش عنده سيت معناها 1 معناها الاكس موجوده ثم 1 في الاكس دونك سي نورمال اس باش تلقاها مينيسكول. هنا عندي 4 معناها اس يو اي دي معناها الاكس نتاع اليوزر. الستة سي 110 معناها الاكس ماهيش موجوده قبل معناها الاس تلقاها ماجوسكول ها لقيناها ماجوسكول. هوني الدو معناها جي يو اي دي معناها الاكس نتاع الجروب. السانك شنو هي السانك هي 101 معناها عندي اكس ديجا قبل معناها الاس تلقاوها مينيسكول. هنا باش تعلموا الاكس موجوده ولا مش موجوده الاس والتي والاس الاخرى اسكو ماجوسكول ولا مينيسكول هذوما سايلين فيهم حتى شيء. دونك جوست ان بتيت ايفور باش تعرفوا الكوموند change attribute سي اش ا دو تي ار هكا. باقي الكل شفتوه وشفناه في الكور معنا صلحناه توا وشفناه في الكور. داكوغ سي كلير. هكا نكونوا كملنا الشابيتر 3 ساي كملنا لا ديرنيير بارتي اللي تم لي فيشي اللي هي لي دروا داكسي. باش نحي انا ديجا عندكم في البارتي فيشي نتاع الجروب نتاعكم فما لو فيشي شابيتر 3 بارتي 1 et 2 هذاك باش نحيه باش نحط شابيتر 3 ساي يكمل بلي 3 بارتي نتاعو ونبعث لكم التي بي 5 لينونسي ونبعث لكم الكوريكسيون. داكوغ كهو ميرسي. سي بون. اذا كان عندكم دي كيسيون دي ريمارك سي بون. يعطيكم الصحة وشهية طيبة. ميرسي. سلامة.